انا بحياتي هاي راح يصير عمري 70 سنة ما شايف انتخابات الجمهور اللي حاضر بها ضعفين الهيئات العامة. طبعا هو حقيقة، هو يعرفها وانا اعرفها وانت تعرفها. مشجعين، هم مو مشجعين، مثقفين.